أنا موقعتش في حب، أنا غرقت فيه، وأنا اللي كنت شايفة المية بتعلى وساكتة. ما كانش فيه حاجة مميزة قوي، بس كان مختلف، أو يمكن أنا اللي كنت محتاجة حد أبني عليه الحلم اللي جوايا. كنت بشوفه بيعدي، كأن الحياة كلها بتتوقف لحظة وبترجع تمشي، من غير ما يحس إن في قلب ورا الحيطة بيتكسر من نظرة. أنا اللي اخترته من غير ما يختارني، أنا اللي حبيته بخوفي، بخجلي، بأحلامي الصغيرة اللي كنت بخبيها في دفتر قديم. كنت كل يوم أراقب كلامه، ضحكته، وجوده، واخلق منه شخص تاني، شخص بيحبني، بيسأل عليا، بيهتم لو غبت. لكن الحقيقة أنا كنت بحب نسختي في خياله، مش بحبه هو. كنت كل يوم ببني مبررات لسكوتي، يمكن مش واخد باله، يمكن لو اتغيرت هيحبني، يمكن لو بقيت شبه اللي بيحبها يشوفني. وبدأت أتنازل شوية عن لبسي، شوية عن ضحكتي، شوية عني. ومع كل تنازل كنت ببعد عن نفسي وبقرب من نقطة النهاية، نهاية ما بدأتش أصلا. أنا ما كنتش عايزة حب، أنا كنت عايزة أبقى كفاية لحد، وهو ما كانش فاضي يشوفني. مش قاسي، لأ، هو ببساطة مش موجود في نفس الحكاية اللي أنا أصلا عايشاها. عارف يعني إيه تحب بصمت؟ يعني قلبك يعلى وتوطى وصوتك يفضل ساكت، يعني تبص عليه وهو بيحكي عن غيرك وتضحك له علشان ما يبانش جواك ازاي الدنيا بتتهد. أنا كنت دايما السند، المستمعة، البنت الكيوت اللي بيفضفض لها ويجري منها على اللي بتحرك دمه. كنت الملاذ مش المدى، كنت الراحة مش الرغبة. ولما أخيرا تعب قلبي وسكت، اكتشفت إني مش بس خسرته، أنا كنت خسرانة نفسي من زمان، من أول لحظة نسيت فيها أسمع صوتي وأنا بختار. بس المرة دي مش هغلط الغلطة دي تاني، مش هحب حد قبل ما أتعلم أحبني. أنا ما زلت بفتكره أوقات، بس مش بنفس الوجع. بفتكره كدرس، كشخص كان لازم أحبه عشان أتعلم أرجع لي.